انا متشائم جدا. اللي بينزل من بيتهم النهارده كانه بينزل من بيتهم عشان يموت. لا وحد الله، ممكن استاذن حضرتك تبعد عني شويه بس، انا عندي ظروف خاصه، انا موسوس لوحدي. ما هو اللي مخوفني ان كل اعراض المرض اللي بيقولوا عليها دي حاسس انها عندي. يا اخي ان شاء الله دور برد مفيش حاجه، صلي على النبي بقى. انا مش عارف ليه زوري وجعني. انا كمان مصدع. زيي. هو ده كمان من الاعراض؟ يا نهار اسود. وحاسس بصداع وقاعد ساكت كده. امال اعمل ايه؟ طلع كمامه البسها بسرعه. البس بس وربنا ما الاقي كمامات. تشرب ايه يا فندم؟ اي حاجه 70% كحول. بيقول لك بقى اللي بيموت بيلفوه. هو مين اللي دايما يقول لي؟ هو يعرفني منين؟ ما تقاطعنيش. بيقول لك بقى بعد ما بيرموه ده اذا لفوه في كيس اصلا بيرشوا عليه بنزين ويولعوا فيه وبيبقى عامل كده. لا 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 يا اخوانا يا بتوع الحجر، يا اسعاف معايا مصاب كورونا. هو انت اتحرقت قبل كده؟ اتحرقت قبل كده؟ انا بعقمك. تعلن منظمة الصحة العالمية عن ارتفاع عدد المصابين بفيروس كورونا، وعلى المواطنين المصريين يتنيلوا يقعدوا في البيت. بيقول لك اسكت بقى. ده انا بنورك. اسكت.